وإذا شربنا تقولي عشقي ستوريك نبغي نكون نبغي نقعد غير نبغي تبكيتي يا ناري ويبقى قاضي قلبي تبعني قلبي يلبسني كتاب مكتوب قماش خدت بين يدي وربي يعطيني الصبر ويعطيني كوراج كملها وحدي تبكي في عيني أجمل صوت في حياتي والله أسطور عالشمعة الستارة تبقى في قلبي والله محفورة تبقي في عيني أجمل صورة في حياتي والله أسطورة يا تنسيني في كماليام يا تنسيني شعور الأعوام يا بغيتك والله je t'aime والله je t'aime تنسيني فيك ليام تنسيني فيك راكم هادي قدام هنا نبغيك عمري je t'aime عمري je t'aime ان شاء الله. مسكينة يا مسكينة ابتسامة. الله يفتح عليك déjà بحال ما عنديش والله ما يشوف. لو كان عندي pressentiment نخدمها وإذا كان هذا المسيمون نستاهل أنا صوتي أنا أنا باش حسابي أنا طلبات ولد فيها ولد فيها قاع حياتي عايش فيها نأمن فيها malgré مكوي منها malgré مكوي بها جرحتني وانا نبغيها وانا نبغيها روحي. السلام عليكم les amis اللي بغونا كاع المتتبعين تاع جلال مايسترو شاف ابو ريماس. السلام عليكم خوتي، كي صبحتوا؟ ça va لاباس غايا مريحين الحمد لله. j'espère تكونوا بخير وعلى خير مع فيديو جديد هذا النهار تاع اليوم. كما راكم تشوفوا برودة راها كاينه، امطار غزيرة الحمد لله، ان شاء الله تكون بخير علينا. ايمان راه صافا شوية عيانه، راها بردانه اليوم شوية البرد ديما routine toujours خصنا شوية نبدلو la routine. رانا هنا في la mairie مع جماعتنا هم ضروا يستناونا. بغينا نقول لكم الجو راه النوم ما شاء الله راه الخيرات. جلال عطينا كلمة. رانا في la mairie عند la mairie تاع الكيفان. تاع الكيفان خوتي كما العادة اليوم حنا طالعين ان شاء الله يوميات بين ايام اليد في اليد. اليوم واش نديرهم الفطور؟ مقارون normalement معكرونه ان شاء الله، وماناش عارفين نمشيو تماك ويبان خليوها مفاجاة. مفاجاة ما تزابيوش خوتي، كملوا معنا النهار كاين الجديد. السلام عليكم. السلام.